السلام عليكم لي في، السلام عليكم البنات. تنتمناكم تكونوا كلكم لاباس عليكم وعائلتكم لاباس عليها وانتم عاجبكم الحال. قبل اي حاجه قولوا لي بالصحه، راه خديت الطابليه. يعني نورمالمون كاع العيالات والبنات اللي حادقات خص يكونوا عندهم الطابليه، وانا ما عنديش طابليه، ما يمكنش حيت انا حادقه. اليوم غادي ندير لو برانش. غادي تجي عندي اختي وماما وواحد صاحبتي، ولو برانش يعني هو بحال قلتو منو الفطور منو الغدا. صراحه انا غنديرو في الوقت ديال لو غوتي، غنديروه منو لو غوتي منو العشاء. واخا تنظن راجلي وبابا غادي يقولوا لي غير ناشي طاجين باش بغينا التخربيق. Donc les filles, il s'agit d'un brunch. Je n'ai pas besoin de vous expliquer peut-être ce que c'est. C'est à la fois un petit déjeuner et le déjeuner. Moi, je le fais pour le goûter. Ça sera en guise de goûter et dîner en même temps. Donc, باش غادي نبدا غادي ندير المهم بزاف د الحوايج اللي غادي نديرهم. هاد البرانش خص نحطوا الملح واللي فيه السكر، المهم اي حاجه يتحط فوق الطاوله. المهم نخلطوا باش الحوايج يكونوا ساهلين. انا باش غنبدا بالتنجال لي زوبرجين كما تتشوفوا. المهم غسلتهم وقديتهم. المهم جبت هاد لي زوبرجين بهاد اللون اللي معروفين، وجبت هاد لي زوبرجين تيقولوا لهم لي زوبرجين غرافيتي. دونك فوالا غادي نوري لكم انا الطريقه باش نديرهم تيجيو واعرين واعرين واعرين. غادي ندير شويه ديال لويل دوليف، زيت بلديه. انا تتعرفوا راه تتعجبني زيت بلديه بزاف. اي حاجه درتها خصني ندير فيها زيت بلديه. زيت روميه تجيني بحال غضرني في ليستوما. المهم تعجبني زيت بلديه، فيها الذوق زوين وفيها. دونك ويل دوليف شويه درت، غير واحد شويه، المهم درت شويه. من بعد غادي ندير الثومه، دونك دو لاي ويل دوليف اي جوج بحال هكا ديال الثومه. حياني هكاك. خصني نشري وحده اخرى بحال هذه حيت هذه ما تتعجبنيش. فوالا هكا فوالا. ما بغيتش ندير نكتر، المهم نتوما ديروا الثومه على حسب اللي تعجبكم. غندير شويه ديال الملحه. فوالا البنات عينكم ميزانكم. هذه غندير شويه ديال لي زيرب دو بروفانس. صراحه غديروا العطريه اللي تتعجبكم ديروها، اللي تجيكم على خاطركم وتتعجبكم غادي ديروها. في انا نوري لكم فكره وانتم وتتبدلوا شي حاجه ولا شي حاجه تتعجبكم اكثر من حاجه اخرى ولا المهم. وغندير شويه ديال البزار عاد كي دقيتو، مازال خليته في المهراز. قلت البزار ولا الكمون؟ الكومين جاني بحال قلت البزار. المهم شويه ديال الكومين. انا تنكثر منهم حيت تيعطي واحد المذاق زوين. فوالا تو سامبلومون. وغادي نخلط هكا مزيان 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 بحال هكا. غنخليه بحال هكا في الجنب. الوغ غادي ناخذ هاد لوبرجين نقطعها على جوج ان شاء الله. دونك فوالا بحال هكا البنات. نحيد هذه يمكن تضرق. دونك قطعت هاد لوبرجين على جوج. غادي ناخذ واحد المسكن صغير ودابا غادي ندير بحال هكا. دونك بحال هكا. دونك كما تتشوفوا قطعتو بحال هكا. ودابا جهه اخرى تيجي الشكل بحال لي كارو. فوالا
البنات كيما تتشوفوا ما عرفتش تبان لكم بحال هكا كاع ستفتهم في لا بلاك ديالي مع لو بابي سولفوريزي يعني الورقه سولفوريزي غادي نشعل الفران ديالي نسيت المهم الفران غادي لو فوغ نديرو في 200 دوغري وغنديرو الفوق والتحت غنشعل الفوق والتحت دونك كيما تتشوفوا خديت هذاك الشيء اللي درت قبيله و هادشي نزيد نخلطو مزيان ومع لو بينسو بحال هكا غادي ندير كاع غادي نديرهم على لي زوبرجين بحال هكا عرفتو تيجيو واعرين المهم ديروا مزيان مزيان باش تدخل فيهم هاد التخليطه مزيان تخافوش زعما تقولوا لا العطريه والزيت البلديه وداكشي هما تيديروا الذوق في الحاجه ودابا ديريكسيون لو فور بون كيما تتشوفوا البنات دونك لي زوبرجين كاينين في لو فور تيتيبو دوكو مانون غادي ندير دي بروشيتا افيك دي باغيت دو لا في دونك هادو لي باغيت ديال البارح تيبقاو تيكونوا شويه مول elles sont assez molles en général quand elles datent de la veille دونك انا تنقطعهم بحال هكا نوريكم بحال هكا من الوسط دونك دوكو لي في البنات هنا درت لا صوص طوماط انا خديت لا صوص طوماط بروفنسال فيها شويه بحال قطعين فيها شويه الخضره وداكشي المهم هاد الخطره خديت بروفنسال ولكن ديما تندير صوص طوماط عاديه المهم خذوا لها صوص طوماط ديالكم عاديه ديروا فيها شويه ديال الملحه شويه ديال البزار ان بو دو سيل ان بو دو بوافغ شويه ديال الزعتر المهم اي حاجه اللي تتعجبكم تكون في البيتزا باغ اكزومبل ديروها في لاصوص طوماط و لو طون ناتوريل بون ابخي الا عندكم لو طون ا لويل سي با ان بروبليم المهم نفس حاجه ديروا نتوما اللي يعجبكم انا غندير لو طون وشي وحدين غنديرهم بلو فروماج دو شيفر يعني لو فروماج ديال المعزه لا تضحك اصلا ما تضحكش راه فروماج ديال المعزه ما عرفتش علاش هاد لو مو معزه تيضحكني وصافي المهم صوص طوماط طون فروماج دو شيفر و فروماج رابي ودابا غادي نوريكم تناخذ بحال هكا لا صوص طوماط تفرشوها بهذه الطريقه انا هادو تنديرهم بزاف في رمضان حق الله ما تشبعوش منهم تيعجبوني انا بعدا تيعجبوا الدراري تيعجبوا اغلبيه الناس تيعجبوهم زعما وتيجيو ساهلين ماشي بنادم عادي يعجن ومن بعد تيجيو البنات بحال هكا غادي نحطو بحال هكا المهم نفس حاجه اللي كاع توجور لا ميم شوز بحال هكا صوص طوماط طون فروماج وشي وحدين غندير فيهم جوست صوص طوماط فروماج دو شيف وفروماج غابي غادي ندير فروماج دو شيف كما قلت لكم
دونك ميم شوز صوص طوماط. دونك دوكو كيما تتشوفوا هكا وندير لي رونديل دو فرomage دو شيفر بحال هكا اي فرomage رابي. فوالا البنات كيما تتشوفوا جي تيرميني كملت. غادي نوريكم من قريب باش يبان لكم. فوالا باش تشوفوا لو راندو. دابا غادي نديرهم هنا في الجنب ونغطيهم باش حتى يكونوا معايا حبابي وعاد نديرهم في الفوغ حيت يتقرملوا من دابا يبقاو راه غادي يعاودوا يقصاحوا ولا شي حاجه، يعني غنديرهم حتى من بعد نديرهم في الفوغ ان شاء الله. غنديرهم هنا غادي نغطيهم. الوغ البنات دابا غادي ندير دي توست ا لافوكا بلو بان كومبلي خديتو ترانشي. صافي غادي ندير فيهم فروماج افوكا. وغندير دي غرين دو سيزام بحال هكا من فوق. فوالا تيجيو بحال هكا. غادي ندير لكم ديال هذاك التركي تيدير والبنات مين بقى لكم شويه ديال لافوكا بحال هكا انا نعطيكم واحد لا غوسيت غدوزو ديروا في الفم. دابا البنات خديت هادو شوفوا شحال زوينين خديتهم في اكسيون صغيورين وزوينين يدار فيهم تيراميسو فا نيمبورط بحال هادشي اللي غندير دابا اي حاجه ديروا فيهم يبانوا زوينين. Donc du coup les filles, je vais utiliser ça que j'ai pris à Action. Je répète en français. et غادي ندير فيهم fromage blanc. Donc je vais mettre du fromage blanc, du muesli fruits rouges, voilà de chez Carrefour. Donc هذا بحال قلتو شويه بحال قلتو دي كيلوكس، المهم دي كيلوكس مع لي فري روج. وهذا خديتهم في غران فري فيهم اللوز دي زاماند كرامبوريز. المهم لي فروي سيك هادو كاع لي فروي سيك لي فواكه الجافه. المهم لي فروي سيك fromage blanc et muesli. Alors c'est très simple يعني قضيه سهله ومهله بواحد الدرجه ما كاينه كاع. الوغ غادي نبدا بهذا الموسلي هذا. بالحق غادي نديرو فواحد لو بون باش يليق ليا. الا وصلتو نجيب واحد الكرسي مع اختكم تبارك الله طويله. ايوا هذا الطريقه تيجي زوين هادو مخلطين مع لو فروماج بلان تيجيو صراحه تيجيو زوينين. المهم فروماج بلان ولا ياغورت ناتور ولا المهم نتوما عارفين كما تنقول لكم بنادم راه تياكل بالعينين قبل اي حاجه. ماما داخله ساكته غير شافت الضوء عرفت ندير لا فيديو. السلام عليكم. السلام عليكم لاباس؟ لاباس الحمد لله. اشنو درتي؟ درت لك خيط. هاي وريني هاكا. بسم الله. ها تا ماما جابت معاها لي كريب. ها هاكا نوتيلا. راه عندي نوتيلا جابت لي كريب نوتيلا. شكرا. حتى لي هذيك باش اريان باش ندير نحط مسيلين. ومن بعد غادي ندير شويه من هادو هذا راه لي فروي سيك كان مكتوب فيهم زعما انرجيزون، يعني زعما الا كليناه تيكون فينا الانرجي. يعني الحاجه زوينه الصراحه، موسلي زوين وفرomاج بلان زوين ولي فروي سيك.
اي فوالا البنات، شوفوا كيفاش تيجي يعني ديكور زوين بهذا الموديل اون بليس بحال هكا عرفتي. درت شنو فوالا بحال هكا. من بعد غتشوفوا ملي غادي نبريزونطيوهم في الطبله وداكشي كيفاش غادي يجي. دابا البنات كما تتشوفوا، المهم هادشي اللي تنوري لكم كله راه ساهل بزاف غير انا تنوريه لكم باش نعطيكم فكره وصافي، باش منين تبغيو ديروا نتوما لو برانش وداكشي تجيكم الافكار بهذه الطريقه. دونك دوكو هنا راه خديت دونك سي دي كرواسون ناتور ما فيهمش لو بور ما فيهمش الزبده، خديتهم في كارفور حليتهم من الوسط وغندير فيهم دونك هاد لو فروماج تارتار فيه توما والسيبولات وداكشي. المهم هاد لو فروماج تيجي زوين مع لو سومون فumé. دونك غندير فيهم تارتار فروماج تارتار سومون فumé اي دي طوماط سوريز. حاجه سهله بزاف كاع. تندير هكا لو فروماج بهذه الطريقه وتناخذ شويه ديال لو سومون فumé تنخليه يخرج شويه من هنا باش يبان لا ديكو زوينه. دونك درت سومون فumé اي طوماط سوريز. غادي ندير شويه ديال السيبولات تيجيو من القريب. فوالا تيجي المنظر ديالهم زوين وحتى في المذاق يعني كاع هادشي اللي درت تيتخلط مزيان زعما تيجيو زوينين بيناتهم تيتواتاو. دابا غادي ندير لا بيغاتا. دونك هذا فروماج تيشبه بزاف لا موتزاريلا وغادي نوري لكم كيفاش تنبريزونطيوها. الوغ سهله يعني تنديرو ان تي بو هكا ديال لا سالاد هنا في الوسط. فوالا تنحطو هاد مطيشه بهاد الطريقه. المهم الديكور تيبقى ديالكم، ديروا نتوما كما بغيتو. كندير شويه ديال لو بيستو هذا نيت مخدوم ببازيليك زيت بلديه. ندير شويه هكا ندير شويه من الوراق ديال البازيليك فري. ومن بعد شويه ديال فينيغر بالزاميك غنديرو على لا سالاد وعلى لي طوماط. البنات كيف ما تتشوفوا انا غادي نبدا لو بلاطو ديالي. دونك بلاطو ديال لي فروماج شاركوتري، المهم كاع لي صالي كاع المالح غادي يدار هنا. تنحل لي فروماج ديالي.
البنات هادي كونفيتور دو كوين، يعني كونفيتور ديال شفرجل. وهادي كونفيتور دو فيغ تجي زوينه بزاف مع لو فروماج. البنات دابا غادي ندير هاد لي فلور هادو، وهاد لي فلور سبيسيال كوميستيبل، يعني هاد لي فلور تيتكلوا باش ما تقولوش راه غير تندير لي فلور هكا نقتل بنادم. دونك دوكو دابا غادي غندير واحد التقطيعه غير على الله وصافي. اما دايزه اما مشات فيها الاناناس. الو اللي قال لي عقلي، قال لي عقلي غادي ندير هكا شابو. لا يمكن هادشي راه هو هذاك
احياني بلاتي قطع هكا. واحد الحاجه يمكن باش غادي نقطع كامل من هنا هكا. الله اعلم البنات، هاد الاناناس مشى فيها هادشي. اش واش خرج الموس من هنا؟ صافي خرج. ولا ما خليناش نقطعوا الاناناس من هنا. ايما جد شق الطريق. ويلي هكا. البنات كي جاتكم هاد الفكره هادي ما تقوليليش ماشي واعره. دابا غادي نقطع المانغ تتقطع بهذه الطريقه. البنات كما تتشوفوا المانغ قطعتها على جوج، حيت لها داك العظم، ودابا تنديروا لها بحال هكا. ما واش تيبان لكم؟ تيبان. الوغ خاصكم تعرفوا البنات بلي كاع العائله ديالي كاينه. دابا نتوما تتشوفوا فيا وتا هما، كاينه ماما، كاين بابا، كاين راجلي، كاين ايوب، كاين ولادي، كلشي تيشوف فيا بالخطره. عندي كي تيقولوا بعدا كي تيقولوا لي زعما لي برودكتور وداك الشيء. المهم رياليزاتور برودكتور وكاميرامان كلشي. المهم البنات تقطعوا بهذه الطريقه. هذه راه المانغ بحال هكا، هكا بالطوله، من بعد هكا بالعرض، باش يدير لكم بحال شكل كرويات. ان بو لو ميم برينسيپ ك هذوك لي زوبرجين ديال قبيله. يعني كيما تتشوفوا هنا داير لي كارو، درت لي هكا ومن بعد تدوروا بحال هكا. فوالا تيجي بهذه الطريقه. تديروا هنا، غنديروا هنا ما عرفتش نديروا هنا بالشباب. المخرج دار ليها زعما المخرج ديالي لا، حيت دركت على هاد واخا المخرج. دابا لي فروي دو لا باسيون هادو خلاص ساهلين كيتقطعوا غير هكا من الوسط، نديروهم غير بحال هكا. دونك لي في كيوي تنقطعوا بحال الشكل اللي تنديروا نيت البيض بحال هكا. تديروا زيكزاك تتزيكزاكيو مع الكيوي.
تنقرب باش يبان لكم. شويه ديال الشوكولا. هذا راه دي غيزان سيك فيهم لو شوكولا من فوق. اي فوالا البنات، بلاطو ديالي فخوي ديالي. مازال غادي نفيلمي داكشي من القريب باش يبان لكم مزيان. نسيت، بغيت ندير شويه ديال نوا د كوكو غابي في هاد المانغ، تيجي زوين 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 بزاف، و تيزيد هو نت في المنظر. اي فوالا البنات، كيما تتشوفوا كملت لاطابل ديالي. تنتمنى هادشي كله يعجبكم كيما تلاحظوا، كيما لاحظتوا في لا فيديو. داكشي كله اللي تتشوفوا هنا سهل، ماشي شي طياب ولا شي، غير كلشي غير في لا ديكو شي تخربيق من هنا ليه. وممكن نديروا طبله زوينه الا كانت عاد زوينه، نتوما اللي غادي تقولوها ليا. شكرا بزاف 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 على كلشي. شكرا بوغ فو بارطاج، شكرا على لي لايك ديالكم، شكرا على كاع لي كومونتير اللي تحطوا ليا، لي كومونتير زوينين. شكرا بزاف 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 بزاف. وما نيزيتي با حتى في هاد لا فيديو تقولوا لي شنو بان لكم، واش هادشي تستفدتوا شي حاجه منها ولا لا. ممكن vous me dites les filles si ça vous plaît, si vous avez pu découvrir quelque chose de nouveau ou si ça a pu vous inspirer. Rendez-les comme des gros bisous. وشكرا شكرا شكرا بزاف.